السلام عليكم ورحمة الله. اليوم سوف أقدم لكم مشروب أو وصفة مشروب تطرد الرياح، تعالج البواسر، مفيدة جدا في مرحلة الحيض والنفاس، يعني تقوم بتنقية الرحم، رائعة جدا جدا. أيضا تفيد في السعال وخشونة الحلق. أيضا تعالج الربو والحساسية، والأهم من هذا أنها تزيد القدرة الجنسية للنساء والرجال، يعني الوصفة هي للنساء والرجال على حد سواء. بدون تطويل في الفيديو سوف نبدأ بسم الله بطريقة الوصفة أو تحضير المشروب. بسم الله، سوف نأخذ إبريق الغلي. سوف نضع فيه 3 حبات من التمر المزال نواته أو عظمه، 3 حبات. يمكن مضاعفة الكمية، أنا هنا سوف أصنع مقدار كوب كبير من الماء. 3 حبات من التمر المزال عظمه. سوف أضيف هنا ثمار السدر أو بما تسمى بالنبق، يكون هذا هو شكلها. لقد صنعت منها وصفة جميلة جدا للقولون، سوف أضعها في فيديو سابق، وهي مفيدة لمرضى السكري، رائعة جدا. هذه الثمار، ثمار النبق. سوف أضع بعض حبات فقط، 3 إلى 4 حبات فقط. وهنا سوف أحتاج إلى الحلبة أو بذور الحلبة رائعة جدا جدا. هذه البذور طبعا غنية عن التعريف، تحدث عنها ابن القيم أيضا الطب القديم، وقال عنها أنها تلين الحلق ولديه العديد من الفوائد. طبعا فوائد المكونات سوف أتركها في آخر الفيديو، ذلك لعدم تطويله. سوف أضع هنا نصف ملعقة صغيرة من بذور الحلبة أو الحلبة، فقط نصف ملعقة. وأخيرا وآخر مكون وهو الزعتري، طبعا دائما أضعه في وصفاتي لأنه رائع جدا جدا، يقوم بتنقية الصدر، طرد البلغم، تنقية الرحم، مفيد للجسم عامة، يقوم بتنقية السموم منه. هذا هو شكله طبعا، الزعتر المجفف. كما يمكن استعمال الزعتر الطري أو الأخضر، نصف ملعقة. والآن سوف أقوم بإضافة مقدار كوب من الماء على هذه المكونات، والآن سوف أضعها تغلي قليلا، ثم أعود إليكم لأشرح طريقة تناول أو شرب هذا المشروب. A few moments later. وبعدما تركته يغلي لمدة 10 دقائق يكون هذا هو شكله. طبعا سوف تتركه حتى يبرد تماما، ثم تقوم بشرب كوب واحد على الريق من هذا المشروب الغني جدا، رائع رائع جدا. نسيت أن أقول لكم في أول الفيديو أنه يعالج أيضا الديدان التي تكون في البطن والتي تمنع الاستفادة من الأكل وتمنع زيادة الوزن. مفيد أيضا للقولون، لديه العديد من الفوائد على مستوى الجسم بأكمله. يكون هذا هو شكله. طبعا مذاقه حلو لأنه يحتوي على التمر، وأيضا يحتوي على ثمار السدر أو بما يسمى بالنبق. كان هذا هو فيديو اليوم، لا تنسوا الاشتراك في القناة. أي سؤال أو استفسار اتركوه أسفل في التعليقات، سوف أجيب عنه في الحين. إذن إلى اللقاء.